الكلمات الأخيرة والآن خطيرة خطيرة، فرصة النشعي والثاني. خلاص عراقية عراقية، يونس محمود، يونس محمود يخلصها وسط نقول مفاجأة كبرى. طبعا الفريق السعودي اندفع في الهجوم، كنت نشوف في هدف ثاني، الهدف في اي الفانيلات كان بالفانيلا الخضراء للمنتخب العراقي. مبروك للفريق العراقي.